السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أول فلوج هنقدمه مع قناة بركة خير، وهناكل أكلة سمك حلوة مع بعض في إسماعيلية، وعايزين نشوف إسماعيلية رايح جاي. إن شاء الله في أوردرات هتستلم هنا، وفي مفاجأة هتحصل حصري على قناة بركة خير. انتظروني مفاجأة إن شاء الله على آخر الفيديو. كملي معايا الفيديو إن شاء الله هتعجب المفاجأة ديت، هتعجب كل أهل إسماعيلية وكل بنات الإسماعيلية. بخصوص الشغل بتاعهم ربنا يا رب يفتح علينا جميعا ابواب الخير والرزق. ما تنسيش تحطي اللايك والشير والسبسكرايب ونفعل زر الجرس علشان توصلك اشعار بكل فيديو جديد. مع السلامه. ودلوقتي يا حبايبي سلمنا اخر اوردر، هنشوف بقى يعني العملاء قالوا لي هنصور لك الفرش وهشوف هيعجبهم ولا لا، وهيعملوا لي ريفيوهات. هم قالوا لي كده بمناسبه العيد، كل سنه وانتم طيبين. تعتبر العيدية بتاعتي المفاجأة اللي قلت لكم عليها ان شاء الله ان شاء الله قريبا. في فرح هيتفتح في اسماعيلية، لسه بنشوف مكان. بس حاليا الشغل هيبقى من اسماعيلية اونلاين. اللي عايز اي حاجة من بنات اسماعيلية هيتصل بيا هعرفه يروح فين وياخد الاوردر بتاعه. تمام. وخلينا بقى دلوقتي في الفيديو مع ريفيوهات العملاء ان شاء الله تعجبكم، الشغل كله يعجبكم. ما تنسوش اللايك، حطي لايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، ازيك يا مدام ولا عاملة ايه؟ الحمد لله القماش وصل الحمد لله بدري، وشكرا ليكي بجد على القماش التحفة الجميل ده. والله ما كنتش متوقعة كده. القطيفة الليكرة دي ناعمة ناعمة جدا، يعني ناعم فوق الوصف، وفي نفس الوقت التقيل مش خفيف. يعني القطيفة مش خفيفة برضو. بيكون في قطيفة من الليكرة دي لسه شايفاها من فترة كده خفيفة، يعني من شفتها في محل كده عندنا خفيفة عندي خالص، فاهمة؟ والسعر اغلى، بس انتي ما شاء الله بعتلي قماش لا تحفة والله، جميل خالص. وناعم، يعني نعوميته فظيعة بصراحة، ناعم جدا. لا ما شاء الله على القماش من عندك، ما شاء الله جميل جميل بجد يعني. والعرباوي كمان تحفة، العرباوي حلو، والسمك بتاع القطيفة بتاعه حلو، يعني عالية كده وناعم. بس للأسف مصورتوش، يا دوب لحقت اظبطه لصاحبته علشان كان مستعجل عليه وكده. فبقولك شكرا خالص على القماش الحلو ده، وكل سنة وانت طيبة، وان شاء الله يكون في تعامل بينا كتير. وشكرا حبيبتي لذوقك ومعاملتك طيبة، شكرا ليكي خالص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الأول عايزة، أنا عملت الفيديو ده مخصوص بجد لأني بقالي فترة كبيرة جدا نفسي أعمل كده، بس لقيت إن الوقت ده بقى خلاص مش قادرة أسكت أكتر من كده. أنا بشكر الأستاذة ولاء جدا جدا، فعلا فعلا شغل رائع رائع. أنا بتعامل معاها بقالي سنين، بقالي كذا سنة دلوقتي. فبصراحة الحاجة باخدها يعني رهيبة، غسيل وفرش بصراحة، لا ألوان بتغير ولا بتهد، وخامات جميلة جدا الله يبارك لها. أنا المفروض واخدة الحاجات دي على فكرة إن أنا أفرشها على العيد، بس ما قدرتش بجد بجد فعلا بالأمانة. فرشتها امبارح ونمنا عليها، تحفة. يعني بصراحة بركة خيط فعلا، حاجتها كلها بركة، الله يبارك لها ويحسن ما بين ايديها. انا مش قادره اقول لكم والله العظيم، فعلا الفيديو الصور غير الحقيقه. يعني الخامات جميله جدا جدا. الملايات خامتها رهيبه. مش دي بس، انا مش يعني انا فعلا بتكلم عن تجربه بقالي كذا سنه. الحلوه قوي قوي الفرش، البياضات، فرش الانتريه جميل جدا. عامله لي حاجات بره برضو في السفره رائعه جدا، كسوه سفره رائعه جدا جدا. يعني بجد عايزاكم تشاركوني فرحتي دي، بجد مبسوطه جدا جدا. اهي انا لسه ما كملتش، يعني انا لسه ما كملتش فرش. قلت لا لازم اطلع دلوقتي بقى، والعيال ايه طفشتها كده بتلعب، قلت لازم اطلع اسجل اشكرها بجد كده. في هنا معلش ممكن تنوري لي في هنا ركنه، عايزاها بقى ايه بدبسها كده على العلن. ثواني بس انور النور بدبسها. شايفه يا ولاء، شايفه يا استاذه ولاء، عايزاكي تعملي لي كسوه للركنه دي ان شاء الله. اتصرفي بقى،
انا دبستك اهو علني بجد. الله يبارك لها. نرجع تاني. الله يبارك لها بجد بجد. الكسوه هي دي تحفه، جميله جدا جدا والخامات رائعه. بركه خيط وكلها بركه. ربنا يبارك لها يا رب ويحسن ما بين ايديها ويوسع رزقها. شكرا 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 السلام جزيلا. عليكم ورحمة الله وبركاته. في الأول أنا من الإسماعيلية. بتعامل مع بركة خيط مع ولاء. صراحة حاجتها تحفة جدا جدا جدا، مصداقية في التعامل. الحاجات دي كلها باقي الحاجات اللي أنا جبتها منها. بفضل الله كل الحاجات اللي أنا جبتها طلعت للعملاء. كان نفسي والله يبقى عندي حاجات أكتر من كده عشان أصورها. صراحة أي حاجة بحتاجها منها بتبقى متاحة عندها. القطيفة خامتها تحفة. دي آخر حاجة من العرباوي، القطيفة الشانيليا. ودي آخر حاجة أنا لسه طالبة الطوب ده منها، طوب القطيفة ده. خامة تحفة، خامة تقيلة، خامة نضيفة. اللي برضو عندها فل، عندها الأساتك ديت، عندها خيط، عندها كل حاجة انت ممكن تحتاجيها. بسم الله ما شاء الله. عندها كل حاجة متوفرة. حتى الاستراس ده انا جايباه من عندها. الجبلان ده برضو من عند ولاء، ربنا يبارك لها. برضو عندها بتشتغل برضو اللي عايز. برضو الفترة ديت هي شغالة في الملايات في أطقم السرير. بفضل الله عندها كل حاجة. عندها انا برضو كنت جايبة منها واتر بروف، بس برضو طلع سلمته للعميلة. كان نفسي والله اصوره. طبعا الحاجة يا جماعة مش كتير لان الحاجة كلها طلعت للعملاء والله. بس ولاء كمان عاملة واتس، جروب واتس، اللي عايز يعني برضو ينضم اليه. الرقم بتاعها بتحطه هي في الصندوق الوصف بتاع الفيديو، بتاع الفيديوهات. اللي عايز ينضم للجروب بتاعها، وفعلا اللي هينضم والله مش هيخسر يعني، بالعكس هيكسب كتير جدا. نورتي اسماعيليه يا ولاء، نورتي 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 اسماعيليه فعلا. ربنا يخليكي لينا. وشكرا فعلا على انا طلبت منك شحن وكنت لسه واخداه، وكنت عايزه حاجات تانية جبتها لي معاكي. ربنا يبارك لك، مفيش ذوق اكتر من كده. ربنا يخليك يا رب ويبارك في صحتك. وبتمنى كمان ان انتي تفتحي فرع هنا يا ريت. احنا بنعاني، احنا البنات بتوع اسماعيليه اللي بيشتغلوا في الكفرات والحاجات اللي هي بتاعه الخياطه. فعلا بنعاني لان مفيش القماش ده، مش موجود هنا منه في اسماعيليه. فلو انتي فتحتي هنا في اسماعيليه فرع هتبقي ريحتينا جامد. ولا يا جماعه كمان بتوفر كراتين بتاعه اطقم السراير، بتوفر لنا حاجات كتير جدا، ما بتبخلش على اي حد باي معلومه. ربنا يبارك لها يا رب ويبارك في صحتها. نورتي اسماعيليه يا ولاء. واتمنى يا ريت تفكري ان انت تفتحي فرع هنا في اسماعيليه، لان فعلا البنات هنا يعني هيستفادوا كتير. ربنا يجزيكي خير.